السلام عليكم ورحمة الله. همر H2 2005، السعر 1500 دينار، اللون ناردو grey. خرب التصوير الذيب. 2005 همر H2 يا اخوان، راعيه يقول قاط فلوس هالكثر. شلون اصور لكم؟ لحظة دقيقة. واجد، يقول كل شيء قاط عليه هالكثر هالكثر. شوف شوف اللون الحالة ناردو grey، ناردو grey. شوف شوف هذا لما تبي تقلع الطيارة تسوي هالشكل طير، بس هذا وين يطير؟ هذا ما يطير، هذا اتوقع double. عداده يا الربع، عداده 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 419، عداده 419. اليد اليد كنا سايدة، اليد كل شيء فيه هبش، هذا هبش كبير، كل شيء فيه حلو، لونه مرتب الموتر يا اخوان. سعر 1500 دينار، 2005 امر. والله يرزقني ويرزقكم. توايره ورنقاته وشغله، تعبان عليه الموتر، الله يعوض عليه ان شاء الله يا رب. موجود عند اخوانكم انوار العرضية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.